سيلين، بلكي اتصل بابا وقال لي عطيني احكي مع سيلين، شو اعمل وقتها؟ خلص ما تتلبكي جوري، انتي قولي اني بالحمام وسكري وبعدها ارجعي اتصلي فيني. تمام، معناها انا كمان بخبرك مشان نرجع سوا على البيت. ايه انتي شو رح تعملي هلا؟ ولا يهمك، انا بدرس مع رفقاتي لحتى ترجعي. المهم انتي لا تفكري غير بعمر، واصحك تجيبي سيرة الخبر تبع الجريدة، ماشي؟ توليب خانم وبتعرفي كيف عقلاتها، ما هيك؟ ما في منك انتي. انتي كمان يا عمري. هي عمر وصل، شوفي. يلا روحي يلا. لك خلصنا، يلا قلي عمر لوين حنروح؟ بس ما يكون المكان بعيد لأنه أنا لازم أرجع بكير على البيت. ما رح أأخرك بوعدك. لشو يا باست الراس؟ مو معقول شو عنيد. هذا اسمه جنان عمر، جنان رسمي. عبودروم بدنا نروح. شو فيها؟ منروح. هلا أنا كتير متوترة يا ربي، كل شي جديد بالنسبة لإلي. لأول مرة بركب طيارة خاصة وأول مرة بروح عبودروم. أنا شو أعمل يعني؟ الحقيقة ما لقيت طريقة تانية لأمسك فيها إيدك براحتي، وبودروم هادية كتير بهالفترة جوري، يعني منقضي أحلى وقت سوا. بتعرفي شوفتك عم تضحكي هي أغلى شي عندي بكل الكون. بصراحة أنا كمان بموت بضحكتك. والله عن جد؟ لكان لازم ضل عم بضحك لك. يقبرني. ايه يعني لما انت بتضحك لي بنسى الدنيا وهمومها، حتى ما بيضل بحياتي شي مهم ما عداك انت. يا عمري انتي من وين الله بعت لي اياكي؟ يسلموا لي هالعيون. عمر بيك، بتحبوا تاخذوا شي قبل ما نتحرك؟ لا يسلم. العفو ولو. ليكو. مرحبا. أهلين. شو مبسوطة؟ تعالي. شكرا. يسلموا. أهلا وسهلا. لهلا ماني مصدقة انه نحن هون. حبيتي بودروم؟ بتجنن. اصلا انا بحب اي مكان بكون فيه معك. معناتها على طول بنيجي لهون، شو رأيك؟ ممكن، بس اكيد بنروح على غير اماكن، مو بس هون يعني. عمر انا كتير مبسوطة هلا، ما عم بقدر استوعب كل هالشي. بتتعودي يا روحي، شوية وقت. شوفي. خايفة كتير انه هالسعادة ما تدوم. إذا خسرتك أنا شو بعمل؟ جوري، أنت ما رح تخسريني أبدا. يا أهلا وسهلا. أهلين فيك. تعالي. اوعك تقلي انه بدنا نغوص عمر. مزبوط بدنا نغوص، بس انا بحياتي ما عملتها عمر. جوري وثقي فيني شبك. خلص تعالي، اصلا ما رح نغمق كتير. يلا. أهلا وسهلا. أهلين فيك، شرفتينا. مرحبا عمو. دكتور عمر رح حضر العدة. ماشي، شكرا. عمر أنا كثير بخاف من البحر. ليكي جوري اسمعيني منيح، الغوص تحت المي أحلى شيء ممكن تجربيه بحياتك. كرمالك حجربه.